السلام عليكم بنات، كيفكم؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحيحه بخير. المهم هاد النهار غادي ندير معكم واحد الغريبيه زويونه ديال كويرطات. المهم انا خديت هنايا جوج ديال البيضات، جوج خمارات حمر وبياض، عندي هنايا كاس ديال العنبه ديال سنيده، عندي هنايا كاس ديال الكوك. المهم قولي جوج كيسان ديال الكوك وجوج كيسان ديال السميده، وعندي هنايا confiture. المهم يا البنات غادي ناخذ هنايا الطراب يدوي. المهم غادي نخلط مزيان هاد جوج بيضات اللي عندي مع واحد قطيره ديال الخل. ايوا صافي. المهم غادي نزيد ليهم جوج معالق ديال confiture. وغادي نخلطهم مزيان هاد جوج معالق ديال confiture. والصراحة الله كيعطيه واحد اللون رائع. ايوا صافي. المهم غادي ناخذ كاس ديال سنيده، غادي نزيدو على هذاك جوج بيضات وجوج معالق ديال confiture. ايوا صافي. المهم غادي نحرك مزيان. غادي ندير هنايا ربعه ديال الزيت الرومية. هي اصلا الغريبة غريبيه ما كيعجبهاش الزيت الرومية، كتعجبهاش الزيت بصفة عامة. ايوا صافي. مهم غادي نحرك هنايا كلشي. غادي جوج خمارات، غادي نديرو جوج خمارات بيض فانيات. ايوا صافي. غادي نخلط مزيان. وزدت هنايا الكوك، كاس ديال الكوك. غادي نخلط المقادير غير بالتدريج، غير بشوية بشوية كنزيدو كنضيفو المقادير. عاوتاني كنضيف كاس ثاني ديال الكوك، وغادي نضيف الكاس ديال السميده ديال الحرشه. غادي نخلط وغادي نزيد جوج ديال خمارات من حجم 8 غرام، حجم 8 غرام. ايوا صافي. غادي دابا هاد سميتو الكاس الثاني ديال الكوك هو الكاس الثاني ديال السميده. غير بالتدريج غير بشوية غادي ناخذ الكويرطات، غادي نديروهم هنايا في الطبسه اللي غادي يدخل الفران. هذاك راه سكر glacé، غادي نكور كويرات صغيورين. ايوا صافي نديروهم ويكون سخون سخون على درجه 180 الحرارة. ايوا صافي. المهم راه مشات ليا ديك اللقطة ديال راني كنفند في السكر glacé، ماشي مشكل. راني انا حاضره زعما. المهم ها هي كي كتجي، صراحة الله كتجي رائعة وبنينه. في اخر لحظة قلت لها غادي نصور لكم. الا لاحظتوا حتى التصوير راني يد كنصور ويد كندير به المقادير، يعني ماشي مشكل. المهم ما نبخلش عليكم، يعني كتصدق لاول تجربه غادي تصدق لكم يا بنات. ايوا صافي. المهم اللي وصلت لهنا ما تبخلش عليا باللايكات ديالكم و subscribe. ايوا صافي. مهم زوينة الا جا عندك شي واحد شي ضيف هكا، ما حبذا تحطيها هكا فوق الطيار مع كاس القهوة، كتجي رائعة جدا صراحة الله. ما كتحشمش الا درت هاد المقادير اللي درت انا، غير.